صريحه كي راكي؟ والله لا غاية، وانتي قعدي قعدي. والله الحمد لله. شوفي جيت ندي عليك شوية وصفات تاع كاطو، على بالي نتيا باللي بديتي قبل رمضان، انا راني retard. قولي لي تشو واش درتي. علاه ماشي كل عام تشري انتي كي حتى؟ لا هذه خطره الغلا تعرفي بيك كلبو. حبه gaufrette البارح كنت نشوف فيها حبه gaufrette في les caissettes، قلت هذه شعال؟ قالت لي 6000 الحبة. شتي؟ حوجي قلت لها مدام راني نشوف فيه gaufrette، قالت لي لا هذا gaufrette prestige. قلت لها علاه هذا قاري لهيه ماشي هنا. وينها هذه؟ ديك تاع لتحت باينة. هي والله. على بالي انا ثاني عجبني عندها واحد مدور هكا، قلت لها هذا الشواله، قالت لي حنين وراسها خشين. قلت لها هذه غنية تاع راي. ها قولي لي شو درتي انتي؟ يعني retard. روحي انا درت بوسولات مسو. بوسولات مس، تقولي ليش داك اللي رسلتيه لي البارح؟ واه هو اللي دوقتك. هذوك ماشي بوسولات مسو، هذاك قايس به لا تاكلو. تضحكوا زعما. تعرفي هذاك شو درت به البارح؟ كي عارفه انا عندي مولا بيتي ما يتوضاش ما يتوشيش الماء، عطيتها حبه يتيمم بها، الحبة الزوجة ولد بنتي عندها دوز السنات مباين يطيروا، قلت لها هكا قلع حابيهم. ها صاي منيرة دوك نتوسوس. هني غير نزعق صاي ما تزعفيش، كون درتي لهم الحجر في les caissettes في بلاصتهم. صاي صايني رايحة.